لازم نفهم أنه هاي مؤامرة خارجية. تحولت نظرية المؤامرة لجواب السلطة على كل شيء، مثل هيدا التفسير للانهيار. لبنان طبعا عم بيدفع ثمن حصار مفروض عليه. من يريد أن يحاصر لبنان ويخنق لبنان انفرض على حزب الله بالحصار المالي منحصر على كل اللبنانيين. نظرية المؤامرة بتعفي السلطة من المسؤولية، بتحميها من المحاسبة، وبتخليها تخون أعدائها وتلعب دور البطل يلي عم بيواجه قوى كونية بالداخل وبالخارج. والأهم بتخفي الأسباب الحقيقية للمشاكل، فبتقمع التغيير، وبتصير كل الأزمات تغذي هيدي النظرية. لبنان يعاني أو يتعرض لنوع من الحصار الدولي، خلينا نقول، أو بالحد الأدنى هو متروك. هو الحادث فك الحصار. عم تنهار الليرة بسرعة، ما في حكومة تاخد أي قرار إن كان صح أو غلط. ما في حدا قادر يسأل حاكم المصرف المركزي عن سعر الصرف، بس هيدا مش مهم للسلطة. مع أنه السلطة حاكي عن الأسباب الاقتصادية الفعلية للانهيار، ما عندها مشكلة ترجع تزت بكل تصريح أنه الليرة عم تقشط لأنه في جهات محلية وخارجية عم بتحاصر اللبنانيين، مثل ما قال رئيس الحكومة. هناك نماذج كثيرة عن الحملة المبرمجة التي تنظمها جهات معروفة بالاسم. مؤامرة بتقودها دول بتفرض حصار على لبنان، وإعلام عم بيمس بسمعة الليرة، ومنصات صيرفة مجهولة. مش مهم مين المتآمر، المهم تضل نظرية المؤامرة هي الجواب الجاهز للسلطة. انتشرت هالنظرية مع بداية الانهيار. هيدي مش بس حرب اقتصادية على لبنان، هيدي كمان حرب شعواء علينا نحن. وصارت تتمدد لتقول إنه النظام بريء. Oui, je suis un bouc émissaire parce que c'est caricatural de vouloir accuser la Banque centrale de ce qui se passe aujourd'hui. النظام مش بس بريء، هو كمان ضحية، وهيدا أساس فكرة ما خلونا نشتغل. ما فيكم تكونوا بالحكم وبالعهد وتقعدوا. نحن هلا برات الحكم. انتوا برات الحكم. ايه نحن هلا بالحكم. وهيك بتصير التظاهرات كمان جزء من المؤامرة، لأنه بنظرية المؤامرة ما في ناس وما في أسباب واضحة لشي. في مصاري أو أجهزة أو أحزاب أو دول، ودايما في غرف سوداء. في تجمعات وفي شخصيات قطعاً ترتبط بسفارات أجنبية وبأجهزة مخابرات أجنبية. وهلأ عرفنا كيف بتنكتب الهيلا هيلا هو بالإنجليزي. لتقلع هالنظرية لازم تكون مبنية على شوية حقائق. ايه، أمريكا فرض عقوبات على باسيل وحزب الله، وفرنسا رافضة تحرر أموال سادر من دون إصلاحات، ودول الخليج رافضة تساعد بلا شروط. بس نظرية المؤامرة بتختار الحقائق يلي هي بدها إياها وبتربطها مثل ما بيناسبها. مثلا هيروشيما صح منطقة فيها مسيحيين باليابان، بس نقول السحناوي استخدم هالحقيقة ليطلع بنظرية مؤامرة عن انفجار المرفأ. إذا قلت رح بين طائفة بس ما عليه. بناغازاكي وهيروشيما هن المدينتين الوحيدين باليابان يلي هن كان فيهم وجود مسيحي كثيف. وباع الناس تحليل إنه الانفجار كان مؤامرة ضد المسيحيين، مثل ما كانت القنبلة النووية بهيروشيما مؤامرة كمان على المسيحيين. صح كمان إنه في كتير دول بتحب تتخلص من حزب الله، بس الحزب بيستعمل هالحقيقة ليحمي حاله مسبقاً من نتائج تحقيق بانفجار المرفأ، في حال صار تحقيق دولي. أول وظائف التحقيق الدولي ستكون إبعاد أي مسؤولية لإسرائيل عن هذا التفجير لو كان لها مسؤولية. وإذا التحقيق حط الحق عليه، بيكون التحقيق فايد بمؤامرة كونية كمان على الحزب. بالعالم كله الأنظمة الديكتاتورية بتروج لنظرية المؤامرة لتخون المعارضة وتجيش الرأي العام، وحزب الله ما في يبرر وجوده من دون التذكير الدائم بالخطر المتغلغل بين جمهوره وخصومه. العدو اللي ما كان ممكن يكون إلا إسرائيل صار إسرائيل والتكفيريين بعد الثورة السورية، وصار إسرائيل والتكفيريين وآل سعود بحرب اليمن. وكل ما كتروا الأعداء بيكتر الحزب العملاء، وإذا هالعميل انقتل بيطلع الحزب بيقول إنه العملاء الباقيين قتلوه، وإذا الإعلام أدان الحزب سياسياً بيصير الإعلام كله سوا عميل. هو استهداف ممنهج منذ سنوات ومدبر ومسير من غرف سوداء ومقبوض الثمن. ودايماً السلطة بتخبر إنه عندها دليل، يعني بكل صراحة، وعندنا كل المستندات اللي بتأكد هذا الموضوع، بس ولا مرة بتعطي الدليل. ما انتشرت نظرية المؤامرة بلبنان بعد الأحداث الكبيرة مثل الانهيار أو الانفجار. ببلد نظام وطائفة كل ما تخف شعبية زعيم بيطلع بنظرية مؤامرة ليشد العصب الطائفة وإعادة تثبيت الزعامة. النظام الراكب بيستفيد من أنه كل طائفة تعيش بارانويا أنه الطوائف الباقية بدها تمحيها من الوجود حتى يضل الزعيم حامي الطائفة. انه طب كيف كمان انه ما عم بتضل الا مناطق الا بتضيع مسيحيه يعني بالتحديد يعني.
هيدا كان سؤال نايب عونة وقت ولع الشوف بال2019. هيدا التكتيك اللي بيتبعوه زعماء الطوائف بلبنان منتشر عند القادة الشعبويين بالأنظمة الديمقراطية بالعالم. بيتبنوا نظرية المؤامرة ليقنعوا الناخبين إنه هن رح ينقذون من مؤامرة حيكون النخب السياسية مع الأقليات ضدهم. بال2019 تحركوا رجال الدين ومعهم كل أركان النظام لتحويل فرقة مشروع ليلى الموسيقية لشيطان جاي يدمر المسيحيين. مشروع ليلى صارت مشروع ليلث وانتشرت صور كاذبة. ليش صار هيك؟ أولاً لأنه أغاني مشروع ليلى بتهدد إيديولوجيا النظام القايم على الذكورية والهوموفوبيا. وثانياً من خلال شيطنة الفرقة بيصير قادر النظام يسجل نقط بحماية المجتمع المسيحي من خطر كوني عظيم هو اخترعه. وبس تنتشر البارانويا بيصير كل شيء مؤامرة، من تظاهرات للقاح ضد الكورونا. بيعطينا اياه على الشرق الاوسط تكون نحن حق للتجارب ويطلعوا منا النتائج تقدروا يكملوا دراساتهم وشغلهم. وبيختلط الحابل بالنابل. رئيس جمعية المصارف لمح انه اسرائيل هندسة الانهيار. نبيه بري عرقل التضييق الجنائي لانه بيخدم اسرائيل. كل واحد بينتقد رياض سلامة بيصير تابع لحزب الله. بتصير البيئة حاضنة لنظرية المؤامرة بغياب مؤسسات دستورية وعلمية بتوثق فيها الناس. ووقت يكون في نظام إعلامي شغلته يغذي هالنظريات بعبارات فضفاضة مثل تسريبات ومصادر مطلعة بدل ما يحاسب بوضوح ويفتح بالأسماء. نظام اللبناني متكل على الخوف، بيهندس نظريات المؤامرة ليقتل شخص أو أشخاص أو فكرة، ولا يحبط المحاولات لإعادة النظر بأنظمة بتنتج كوارث بيئية وانهيارات اقتصادية وانفجارات.